توقفوا عن الجدال على شيء تحبون وتعلموا المشاركة بدلاً من ذلك. إليكم قصة ستحبونها. في غابة خضراء مورقة سمعت الحيوانات غرابين يتشاجران على غصن عال. جاء ثعلب ماكر متسائلاً عن سبب الضجة. لماذا تتشاجران؟ سأل. صرخ أحد الغربان. اتفقنا على تقاسم هذه الجبنة بالتساوي، لكن هذا الغراب الأحمق يريد أكثر من حصته. ابتسم الثعلب وقال: ماذا لو ساعدتكما على تقسيمها بعدل؟ وافق الغربان يائسين وسلموا الجبنة للثعلب. قام الثعلب بتقسيمها ثم شهق: يا للأسف، هذه القطعة أكبر، سأقدمها لأصغر حجمها. أخذ قضمة، ولكن بعد ذلك بدت القطعة الأخرى أكبر. يا عزيزي، دعني أصلح ذلك، قال وهو يمضغ مرة أخرى. استمر الثعلب في إصلاح القطع حتى لم يتبق جبن. اندفع بعيدا تاركا الغربان خالي المنقار. لقد تعلموا الدرس بالطريقة الصعبة. حلوة مشاكلكم معا دون مساعدة خارجية. وهذه قصتنا لهذا اليوم.